دقت الباب علي 17 دورية جت علي للبيت. 17؟ كافة الفئات. اي نعم. ليش؟ كافة الفئات، الشرطة المجتمعية، الأمن الوطني، المكافحة، كافة الفئات اجت على البيت اللي هي دقوا الباب. قال لي أريد أحكي وياك، قلت له تفضل. كان قال لي ما أقدر أحكي برا لازم أفوت، قلت له دقيقة. قمت لبست دا أفتح الباب، رأسا اندفعت علي الباب. البيت انترس جيش. كانت فكرتهم التصوير والترويج اكثر مما فكرة بانه كقضية. منو اللي فكرتهم التصوير والترويج؟ لحظة منو؟ كلها اللي دخلت الجهات الامنية اللي طبت عليك يصورون؟ اي. زين، وهذا جائز؟ لحظة جائز قانوني يعني؟ حتى لو انت مو عسل، حتى لو مجرم طابين عليه، جائز التصوير؟ قضيتي كانت ترويج اكثر مما هي قضية قانون دولة.